مواطن يسمعنا هسه في هذا الكوكب عنده جوجل، بس يسوي search، يكتب ايران كونترا او ايران gate، يعرف التالي: اولا 85 86، يعني في اوج الحرب، الايرانيون بفتوى الامام الخميني ذهبتم الى الاسرائيليين بمفاوضات مع ريغن على نقل الاسرى والمخطوفين لهذه. غير صحيح. بس لو سمحت، لا تقاطعني، لا تقاطعني. غير صحيح. عندك وقت ورد، عندك وقت ورد، لا تقاطع، ما مسموح لك. اسمع اسمع وبس. لا، ما عندي وقت. ما لا. مسموح ما لك. عندي ما وقت. مسموح لك تقاطع. دقيقة دقيقة، ما أستاذ مسموح غروي. لك. أستاذ ما غروي، مسموح سأعطيك لك. الفرصة. احترمت وقتك. 8 سنوات خلاص. أمريكا لا. تدعم صدام لا لا. حسين. اريد اشوش انا. 8 احترمت سنوات. وقتك. أستاذ غيث، أستاذ غيث. انا 8 سنوات. ساسكت ولكن آخر احترم شيء وقتي. صدام أستاذ ماذا غيث. قال؟ أستاذ قال غروي. بأن أخطأنا أستاذ غروي. بمحاربتنا راح يضل إيران يضيع الوقت. وهذه أستاذ غروي، مؤامرة أستاذ أمريكية غروي، كانت علينا. سأعطيك صدام حسين هو الفرصة. نفسه قال هذا الكلام. سأعطيك الفرصة للرد. يجيك يعني الوقت تلف وتدور ورد. وما توصل لمكان. أستاذ يجيك غروي، الوقت ورد. أستاذ غروي، أرجوك. يجيك أستاذ الوقت غروي. ورد، احترم وقت الآخرين. خلي وجه الكلام للمشاهد. الكلام للمشاهد العربي وغير العربي، وخصوصا الإيراني والعالم كله. search بجوجل إيران gate. تفاوضتوا مع ريغن والإسرائيليين، زودوكم ب 2004 صاروخ غير تو. صحيح. وزودوكم بهاوك وزودوكم بمعدات، هاي 1985، واستمرت صفقاتكم لل 86. طيب. اسمع اسمع، هذه وثائق باختصار. معترف بها. تدري أستاذ ليش؟ غيث. انا اقول ليش معترف بها. أستاذ غيث، أنا كان يهمني نائب نحكي عن الامام قاليباف. الخميني شريعة مدار اعترض، قادة ايران اعترضوا، مو انا حتى. صحيح. هذا الصغير يجي ينكر التاريخ. لا لا لا، اسمح ويتهم لي، اسمح لي، صغير اسمح لي. يتهم التاريخ انه أستاذ، صدام أستاذ. اخذ. لا بنت الناس، ارجوك أنت اهدي. صغير اهدي. وعائلتك اهدي لو سمحت. صغيرة. هذا أستاذ. الصغير أنت يتهم صغير. صدام. احترم لك نفسك. قاتلناك باسلحتنا أستاذ غيث، وانت أستاذ غيث. قاتلتنا باسلحه احترم نفسك. الاسرائيليين الصهاينه. أستاذ غيث، انت أستاذ غروي. قاتلتني باسلحه الصهاينه. أنت انا صعلوك قاتلتك هارب من ببطولة العراق. العراقيين. محكوم عليك وينك بالعراق. وين انت يا لا جبان؟ تتجرأ يا أن تعود جبان للعراق. وينك؟ لا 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 لا. ساعة اسمح، لا تلبس اسمح، لا العمامة، اسمح. ساعة تحط أستاذ غيث. الخطية. يتجاوز أنت حدوده هارب. على العراق. لا تتكلم. تاج راسك لك العراق، تاج راسك. أنت أصغر منك. ربيناك تتكلم عن وراح العراق. نربيك وراح تبقى عندكم عقده من ال8 سنين. فشرت براسك. والله تعيشون عقده اسمها العراق. قائدك سيدمركم في الحفرة دنيا. رقيناه. والله في تبقى الحفرة. تحلم قائدك. عمرك كله ببطولة قائدك في العراقيين. الحفرة كان. يا انذال يا جبناء. لا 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 لا، أستاذ. خضعتم أستاذ خضعتم غيث. للاسرائيلي أستاذ وجبتوا غيث. اسلحة أنا لا- تقتلون العراقيين. أستاذ غيث، أستاذ تدرين غيث. تدرين صواريخ يا أستاذ غيث، صواريخ لا، الاسرائيلي. أنا أريد أن أتوقف. ارجوك والله. لا لا لا، أستاذ غيث، ارجوك أستاذ غيث. والله. لا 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 لا. صواريخ الاسرائيلي قتلوا أستاذ بها غيث. اطفال، اطفال ببغداد، مدرسه اسمها بلاط الشهداء. وين أخذتنا يا أستاذ انت غيث؟ بفتوى الخميني قتلت بسلاح الاسرائيلي. يا أستاذ جايني غيث. تحكي خلينا. اي وقاحه هذه يا لازم رجل؟ مسلينا. اي أستاذ غيث، وقاحه خرجنا يا من الموضوع. رجل؟